أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال لي برا كبرا سلام ورحمة خدا تم دائم لسر وبه أما دي قصاص النبي ندا درس دوا جقصت إبراهيم عليه السلام بخوين درس ما بيكاوي من فعل هذا كي أفعلها يعني كي بوت ورجع الناس إنسان زيفرين ودخلوا في بيت الأصنام كتنا مالا بوتادا كتنا خانية بوتادا وأراد الناس إنسان خاست أن يسجدوا جهرنا سجدة للأصنام جبوتارا لأنه يوم عيد جبر جروج عيدب ولكن تعجب الناس فقط إنسان عجب من ودهشوا كتن دهشت دا شاشبون وتأسف الناس إنسان محزون بون وغضب وغضبوا عاجز بون قالوا قوتن من فعل هذا كي أفعل بآلهتنا بإله ما قالوا قوتن سمعنا فتن مجنجك سحكريا يذكرهم مَحْسَوِيدِكُنْ يقال له جرتي قوتن إبراهيم إبراهيم عليه السلام قالوا قوتن أأنت فعلت هذا ما لها كريا بآلهتنا بإله ما يا إبراهيم يا إبراهيم قال إبراهيم عليه السلام وهابر سفداء قوت بل فعله كبيرهم بل كي وي مظن أفعليها كريا قال إبراهيم عليه السلام قوت بل فعله كبيرهم هذا بل كي جوا يمزن افعلي هاكريا فاسالوهم جواب ببرسن ان كانوا ينطقون شايت جو خبر بدن وكان الناس يعرفون انسانا دزاني ان الاصنام حتي بوتن حجاره كفرن وكانوا يعرفون انسان دزاني ان الحجارة حجي كفر لا تسمع حسناك ولا تنطق خبرناد وكانوا يعرفون انسان دزاني ان الصنم الاكبر محقق بوتي ان مزنجي ايضا حجر اوجي وكوابوتي دي كبرة وان الصنم الاكبر محقق بوتين ان مزنجي لا يقدر قوته يتنيا قدرته يتنيا ان يمشي بري بريبهري ويتحرك حركات بك وان الصنم الاكبر محقق صنم ان مزنجي لا يقدر قدرته يتنيا قوته ان يكسر الاصنام قبطا فقالوا لإبراهيم إبراهيم عليه السلام رقوت أنت تعلم تدزاني أن الأصنام محقق قد لا تنطق خبر نادل قال إبراهيم إبراهيم عليه السلام قوت فكيف تعبدون الأصنام وإن شاوا عبادتكن جبوتارا وإنها لا تضر ولا تنفع أو نكار زرار بدن زرار نادن ولا تنفع منفعة جنادن وكيف تسألون الأصنام وإن احتياجيه احتياجي خوا خازن وإنها لا تنطق ولا تسمعوا محقق بوت خبرنا دن ألا تفهمون شيئا ما فحم ناقر ألا تعقلون ما ونعقل ناقر وسكت الناس إنسان سكن وخجلوا رزيلهم نار باردة أجري هينك، أجري جمدي اجتمع الناس إنسان كومبون وقالوا قوتن ماذا نفعل؟ أم شو إن إبراهيم محقق إبراهيم كسر الأصنام put شكنان وآهان الآلهة وخيانتها إلهة كريا وسأل الناس إنسان برسي ما عقاب إبراهيم جزاء إبراهيم تشيا ما جزاء إبراهيم جزاء إبراهيم تشيا كان الجواب جواب أبو حرقوه بشوطين وانصروا آلهتكم آل كاريا إله خبك وهكذا كان عيني وهابو أوقدوا نارا آقر بيخستن وألقوا فيها إبراهيم إبراهيم عليه السلام آبتنا إيجردا ولكن الله نصر إبراهيم ولكن خدا عز وجل إبراهيم عليه السلام كر وقال قوت للنار آجرة يا نار أي أَغِرُ كوني ببا بردا هينك بجمده. وسلاما ببا سلامتي بب أمنيتي على إبراهيم الإسرائيلي إبراهيم عليه السلام. يعني انتظر ندى إبراهيم عليه السلام. وهكذا كان عيني وهاب. كانت النار بردا آجره بو جمدي وسلاما بو أمنيتي بو سلامتي على إبراهيم الإسرائيلي إبراهيم عليه السلام. ورأى الناس إنسانا ديت أن النار محقق آجر لا تضر إبراهيم ضرار نادى إبراهيم عليه السلام ورأى الناس إنسان ديت أن إبراهيم مسرور محقق إبراهيم عليه السلام كي خوشا وأن إبراهيم سالم محقق إبراهيم عليه السلام سالم تضرار نقاش زيدا ودهش الناس إنسان شاشمان دهشت شديده وتحيرو حيرما من ربي ربي من كيا وذات ليلة شيفك رأى إبراهيم كوكبا ابراهيم عليه السلام سيرك ديت فقال قت هذا ربي افسيركها ربي منه ولما غاب الكوكب ثمان استيرك ونضابو قال ابراهيم ابراهيم عليه السلام قلت لا نا هذا ليس بربي ابن ربي منه ورأى ابراهيم القمر إبراهيم عليه السلام حيف ديت فقال قد هذا ربي أبربي ربي منه ولما غاب القمر تصامن حيف وانضابوا قال إبراهيم إبراهيم عليه السلام قلت لا, لا هذا ليس بربي أبن ربي منه وطلعت الشمس طاف دركت فقال إبراهيم إبراهيم عليه السلام قلت هذا ربي أب ربي منه هذا أكبر أب أنمظنا ولما غابت الشمس في الليل تزمان الدشيفي طاف ونضابو، روشو قال إبراهيم إبراهيم عليه السلام قلت لا نا هذا ليس بربي أبنا ربي منه. إن الله محقق الله جل جلاله حي ساغا لا يموت نامري إن الله محقق الله جل جلاله باق باقية دواملية دميني لا يغيب عن إن الله محقق خدا قوي قوتليا بقوته لا يغلب شيء تشتك نكالي غلبتي لبك ولكوكب ضعيف سيرك ضعيفة كم قوتا يغلب الصبح شفق زورا به والقمر ضعيف حيف ضعيفة تغلب الشمس روش طاف يا ويدك زورا ودب والشمس ضعيفة روجي طافجي ضعيفة يغلبها الليل شب غلبت زورا ودب ويغلبها الغيم عورجي غلبة زورا ودب ولا ينصرني الكوكب سيرك بك لأنه ضعيف جبرجو ضعيفة كم قوته ولا ينصرني القمر حيف جنكاري علي بك لأنه ضعيف جبرجو ضعيفة ولا ينصرني الشمس طافجي روجي نكاري علي بك لأنها ضعيفة جبرجو ضعيفة وينصرني الله خدا الله كاري لكريم بك لأن الله حي جبرغو خدا جل جلاله محقق حي صاغ لا يموت نامري وباق باقيا دوامليا لا يغيب ضنابه وقوي قوتليا لا يغلب شيء تشتك نكار غلبتي لي بك تشتك نكار زوراوي ويبه وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين